الماء يحيي الأمم، وهو يسيل بلسما، الماء يحيي الأمم، وهو يسيل بلسما، معطرا منغما، معطرا منغما، معطرا منغما. تعرفي مين عنا اليوم؟ مين؟ أكيد شخص ما تستلطفه. ماذا؟ إيش أقول لك بس؟ شخص كئيب. أنا ظنيت إني وصلت نهاية العالم. شوف أنت، هي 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 هي. وإن الليل ميل النهار، نعم ميل النهار. شوفوا عاد أنتوا. إنزين أقول عمي تعب. نعم. وإيش اللي غير الحال فجأة كذاك؟ والحين إيش المطلوب يا أمي؟ المطلوب يا بنتي تعرفي اسم هذه العين. أبصرت عينا فينا خل، والماء يجري سلسبيل. أبصرت عينا فينا خل، والماء يجري سلسبيل. بين أنغامي حياة رائعة، ها هنا تسقي خميلة، وهنا أرضا ظليلة. فإذا الطفل يغني قائلا، وهنا أرضا ظليلة. فإذا الطفل يغني قائلا دنيا جميلة جميلة. ولات رستاق تشتهر بهذه العين اللي تقع في الجزء الغربي من المدينة تحت سفح الجبل الأخضر. أطفالنا غاب القمر، والبرق ينثر الدرر، في فرحة حي المطر.